أم محمد، تفضل يا أم محمد. السلام عليكم يا شيخ. السلام والرحمة، أهلا وسهلا. يا شيخ الله يخليك، أنا حلمت أنا حامل حاليا، هي وحلمت إني أنا أرضع طفلة صغيرة. زين بس لا في آه. الحلم يعني إني أنا بعدين أشوف إن عندي حليب كثير، يعني حتى لدرجة إن أجيب سطل يعني، وكل مرة يا أشيله أختي هذا المنام شيء طبيعي يقع، ترى الحامل وضع طبيعي، تشوف نفسها ترضع أو مه. تنجب أو عندها. أنت حاملة ببنت يعني؟ والله ما أعرف يا شيخ، ما هذا أدري، ما لأنك أعرف حامل يعني. فترى أنك ترضعي، فعادي هذا ما لا. إنما هو حديث نفس والله أعلم، فلا تحاتي. نعم. شكرا شكرا، شكرا يا شيخ، مرحبا أم جزاك الله محمد، خير. أهلا وسهلا. هي نعم.